الشخصية الاستثنائية والقائد الكبير في أوروبا الذي لم يستطع دخول مدرسة الرسم ليكون رساما، لكنه رسم قدر ألمانيا بين الكبار وجعلها دولة عظيمة. هو شخصية خلقت جدلا كبيرا فكثر معارضوه، برغم أن أتباعه ومحبوه كثر حينها خططوا لاغتياله أكثر من 40 مرة. فماذا كانت النتيجة؟ عن محاولات اغتيال هتلر نتحدث، وللقصة بقية. أدولف هتلر لم يخلق شخصيته الجدلية بسبب محرقة الهولوكوست فقط، بل بسبب سياسته أيضا. فعندما أحس بعض الألمان بديكتاتورية هتلر واستبداده، بدأوا في التفكير حينها كيف التخلص منه ومن نظامه النازي. أجمع عندها 200 شخص من المعارضين لهتلر وأسسوا شبكة تدعى فالكيري. هذه الشبكة كان الهدف منها عملية اغتيال هتلر وإزالة نظامه. وما زاد هذه الشبكة إصرارا هو دخول هتلر في الحرب العالمية الثانية، معتقدين أنه يجر ألمانيا إلى الدمار. في ذلك الوقت دبرت الشبكة أكثر من 40 مؤامرة لاغتيال النازي هتلر، لكن الكثير من المعارضين وجدوا أنفسهم إما مقتولين أو معتقلين، فدبروا حينها واحدة من أشهر محاولات اغتيال هتلر. ففي منتصف شهر مارس آذار من عام 1943 الزعيم النازي هتلر يتعرض لمحاولة اغتيال في الطائرة التي يستقلها، لكنه نجا وبغرابة، لأن القنبلة التي خبئت على متن الطائرة لم تنفجر نتيجة تجمد الفتيل المتفجر بسبب البرد القارس. عندها قرر كريستوف فون جيرسدورف البالغ من العمر 37 عاما تفجير نفسه في موكب هتلر في أثناء زيارة لمعرض كان مخصصا للأسلحة التي استولى عليها الألمان من السوفيات. وكان جيرسدورف أحد المرافقين المقربين لهتلر، فخبأ قنبلتين في جيبه. وعلى غير عادته ألقى هتلر خطابا قصيرا هناك، ثم اتجه إلى قاعة المعرض، وهناك انزوى جيرسدورف في زاوية ليشعل فتيل القنبلتين، لكنه لم يستطع إلا تجهيز فتيل قنبلة واحدة، وقرر الاكتفاء بها لأنها ستفي بالغرض. فسيحتاج إلى 10 دقائق لأن يكون بجانب هتلر وتنفجر القنبلة به وبهتلر وبقادته النازيون. لكن هتلر غادر فجأة وعلى غير العادة أيضا، ونجا مرة أخرى وبغرابة شديدة. وفي يوم 20 من يوليو تموز من عام 1944 هرب كلاوس فون شتاوفنبرغ حقيبة متفجرات داخل اجتماع الفوهر لقتله، ووضع شتاوفنبرغ الحقيبة قريبة من هتلر خلال الاجتماع العسكري في بولندا الحالية، ثم غادر الغرفة بادعاء تلقي مكالمة هاتفية. أصاب الانفجار لاحقا كاتب الاجتماع و3 ضباط آخرين بجراح مميتة. لكن هتلر مرة أخرى خرج سالما وبأعجوبة، لأن أحد الضباط المقتولين نقل الحقيبة بعيدا عنه ليرى بوضوح خريطة على المنضدة، ما أدى لنجاته، بينما تمزق بنطاله نتيجة للانفجار وأصيب بثقب في طبلة الأذن. أعدم شتاوفنبرغ الذي تعرض لخيانة من جانب أحد المخططين الآخرين معه الذين وشوا به. ورغم أن فريق العملية قالوا إن شتاوفنبرغ لم يكن الشخص المناسب، إلا أن أحدا غيره لم يمتلك الشجاعة الكافية لتنفيذ العملية، وتم إعدام شتاوفنبرغ في ذلك الوقت. وفي الأسابيع التالية للعملية قتل النازيون جميع المخططين الباقيين 200 تقريبا، وكانوا في بعض الحالات يعلقونهم بوحشية كالمصلوبين فيما يشبه خطاف اللحم. وهكذا مرت محاولات اغتيال هتلر بين فشلها واكتشافها وبين نجاة هتلر بغرابة، لكنه في كل الأحوال كان قائدا عظيما محنكا صنع هالة من الذعر حوله تربك أي شخص يحاول تدبير أي شيء من ورائه. فهل كانت هذه الشبكة الوحيدة التي حاولت اغتيال الزعيم النازي هتلر؟